حضرت اليوم معنا محاكمة المناضل الزميل النضال كريم طابوش. من الإحساس تاعك واش تمنيت؟ أنا الحرية عندي ماهيش شعور، على بالي هذا ثقة، إيمان، يقين. La liberté chez moi, c'est une conviction, c'est un engagement, c'est une certitude. Et par conséquent, tout mon être, حياتي، تفكيري، عملي، نضالاتي مبنية على هذا الاعتقاد وعلى هذا اليقين. أنا مطمئن، أنا مطمئن. أخي وصديقي ورفيق النضال والصراع كريم قادر على أن ماشي يحرر نفسه، هو قادر على أن يحرر الآخرين أيضا. أهم شيء هو مش يحرر نفسه لأنه هو حر، ولكنه سيعمل أيضا على تحرير الآخرين. ونحن هنا اليوم ربما كجزء من شعب، ولكن تعبير عن إرادة تاريخية في الحرية، مش في التحرر، في الحرية. في تاريخنا الطويل فيه رجال ونساء وعباقرة وأبطال دائما قاوموا، ولكن للأسف الشديد كلما نصل إلى مستوى تحقيق مبدأ الحرية إلا وتحدث هناك انتكاسة ونتنازل عن الحرية. Ça me rappelle rapidement, ça me rappelle André Gide dans L'immoraliste. Il est plus facile de se libérer, mais il est plus difficile d'être libre. Nous sommes des hommes libres à condition qu'on transforme notre sens de l'engagement, de la résistance, de la libération en liberté. احنا يقولوا اما امازيغ الناس كلها متفقه على اساس انهم نظام ليبر. Je me pose la question et je vous la pose. Quand est-ce que depuis 30 siècles on a été réellement des hommes libres? Il faudrait passer d'une représentation mentale de la liberté au principe de vivre, c'est-à-dire de faire de la liberté un atout de changement permanent, un atout de fondation d'un État moderne, d'une société moderne, c'est-à-dire d'un homo algérianus nouveau. La liberté, c'est la transformation permanente de l'homme, de l'histoire, de l'État, de la société. هذا هو. متى كنا أحرار ونحن نسمى المازيغ. احنا دائما قاومنا من أجل التحرير، لكن دائما حينما نصل إلى مستوى الحرية نتنازل عن حريتنا، إما الاستعمار أو الاستبداد. والاستعمار والاستبداد وجهان لعملة واحدة. الوطن، التاريخ، الإنسان، الكرامة الإنسانية تتلخص في كلمة واحدة، هي الحرية، وهي التي تحدد العقل، هي التي تحدد الإرادة، هي التي تحدد التطور، هي التي تصنع التاريخ، تاريخ المستقبل. حان الوقت أن لا نتحدث كثيرا عن الماضي، بل نتحدث عن كيف نصنع تاريخ المستقبل. Comment doit-on ensemble forger l'histoire de demain. وربي يوفق ان شاء الله. وسلم لي على خوتنا في تيزي وزو، ومن خلال تيزي وزو سلم لي على كل الجزائر. ما تنساش بجايه، وما تنساش الجاليه الجزائريه في الخارج، كل الجزائريين كل بخاولها. le rôle joué par notre diaspora, il a qu'un. S'il n'y avait pas eu un moment de notre histoire, la fédération, ce qu'on appelle la 7e wilaya, mais فيها رؤيه قلصت الدور تاع الجزائريين. لا فيدراسيون اللي فعلنا الانترناسيونال بكري ما كانتش فقط في فرنسا، كانت في اوروبا، كانت في كثير من البلدان في العالم. اليوم الشتات لا دياسبورا تاع الجزائر مفخره لنا، وعلينا ان نتعلم من خلال هذا الشتات اللي موجود في العالم كله. علينا ان نتعلم من خلالهم تجارب الامم. عندنا الحريه، عندنا العدل، عندنا العلم، وعندنا تجارب الامم. الإنسان اللي ما يناضلش من أجل الحرية، من أجل تحقيق مبدأ العدل، وما ياخذش بعين الاعتبار أساس العلم وأساس تجارب الأمم، مانيش عارف أنا كيفاش يصنع من نفسه أمة، كيفاش يصنع من نفسه يعني دولة أو شعب أو مجتمع إلى آخره. الحرية، العدل، العلم، تجارب الأمم. ولنتواضع أمام البشرية، نتواضع شوية.
حنا رانا متخلفين تخلف عظيم في عمره 25 قرن. علينا ان نتواضع، نتعلم من العلم، نتعلم من تجارب الامم، ونناضل من اجل الحريه، لان الوطن هو الحريه. الحريه هي الوطن، والوطن هو الحريه. ومع ذلك فكلها امور ثانويه، ونركز على الاساسيات ونخلي الامور الثانويه تروح في بعضها. استاذ مالا كلمه اخيره على بالي بدي يا ولدي الكلمه الاخيره جيب لي 2 كيلوات نتاع جيب لي شوف ريت ثلاثه زيت قرنينه والقرنينه والعسل والكرموس هادو كاع. جيب لي كروه. سمعتني ولا عطينا لي 4 فوندمون، لي 4 فوندمون جيب لنا هادو من بلاصتهم، شويه كرموس من تيسي وزوله من بويره ومن بشايه شويه زيت زيتون. وراك متفائل يا رجل هذا المفروض ما تسالنيش السؤال هذا. لا نسالك، وعلى بالي قالوا لي الاستاذ متفائل، وحبيت يعرفوا كامل الزملاء باللي مازال التفاؤل عندي. الامل عندي هو ما اصنعه بيدي، هو ما اصنعه بافكاري. L'espoir pour moi c'est ce que je fabrique par moi-même, par mon intelligence, je veux dire l'intelligence collective, par la volonté collective, la volonté de la puissance. سمح لي هنا دخلت في المصطلح ماهوش وقته باش نشرحوه يعني لا فولونتي دو لا بويسانس اتسيتيرا. ولذلك انا املي كبير في المستقبل، وان كنت مهتما بالمستقبل pour reprendre un concept si cher à Winston Churchill. انا مهتم بالمستقبل واضحي من اجل المستقبل، لانني في ذلك المستقبل ساعيش. لا اريد ان اكون ماضويا. Je ne veux pas être un passéiste. Je veux être un homme du 21e siècle. ان شاء الله يا رب. شكرا، ميرسي بوكو. الله يسلمك. وسال خاطري، وسال خاطري.